القاهرة من الشرق طاير الطير، أدعي لك في السيدة وفي سيدنا الحسين. جاي لك يا قاهرة من الشرق طاير الطير، أدعي لك في السيدة وفي سيدنا الحسين. وشوف اللي بيدعي من ناس الطيبين، وشوف اللي بيدعي من ناس الطيبين. هندعي في كل حارة، وندعي في كل شارع، وندعي في كل زاوية، وندعي في الجوامع. كل شبر في أراضيكي تطلعي الشمس عليه بتطهروا. ادعوا وانتوا صغيرين، وادعوا لما تكبروا. كل شبر في أراضيكي تطلعي الشمس عليه بتطهروا. ادعوا وانتوا صغيرين، وادعوا لما تكبروا، وادعوا لما تكبروا. الله عليك، ممكن الله تسمعنا حاجة يخليك. تانية بقى؟ سلامتك يا مصر، سلامتك يا مصر من أي مرض يجري في جسمنا. سلامتك يا مصر من ناس مريضة نفسها تكسر حلمنا. سلامتك يا مصر من أي مرض يجري في جسمنا. سلامتك يا مصر من ناس مريضة نفسها تكسر حلمنا. الناس بيلوموني ويقولولي بتغني المصري ليه؟ أحسن شوف شغلك مصري عملت لك ايه. الناس بيلوموني ويقولولي بتغني المصري ليه؟ أحسن شوف شغلك مصري عملت لك ايه. هي مصر يا ناس بتكبر ولا بيكبر شعبها؟ مين يا ناس على مصر يقدر مين يحقق حلمها؟ هي مصر يا ناس بتكبر ولا بيكبر شعبها؟ مين يا ناس على مصر يقدر مين يحقق حلمها؟ مين يحقق حلمها؟ أحلامنا بسيطة وعالي العال، لقمة نضيفة ورزق حلال. أحلامنا بسيطة وعالي العال، لقمة نضيفة ورزق حلال، لقمة نضيفة ورزق حلال. يا سلام عليك، ممكن بقى تعرفنا بنفسك؟ سامع عبد الحميد، عبد الحميد من الشرقية، مركز في البيت الشرقية، ما شاء الله عليك. قرية بنات صالح. احنا عرفنا بقى ان انت كنت عامل اغنية للشهداء، ممكن تسمعها لنا؟ الحمد لله على السلامة يا ابني يا بطل. تعالى يا ابني واحكيلي وقولي اللي حصل. الحمد لله على السلامة يا ابني يا بطل.
تعالى يا ابني واحكيلي وقولي اللي حصل، سيبيني يما انا عايز ابكي بدل الدموع دم، لأول مرة بشوف الجبال حزينة وشايلة معانا الهم، وانا رايح على خدمتي لقيت الرمل يصرخ والجبال تبكي. سألت اللي جرى قالوا شوف كم شهيد مات دلوقتي، انا قلت اخدهم لاهلهم واوديهم، قالوا لي لا سيبهم ده احنا نتباهى بيهم. الرمل قال هاخدهم في حضني وضع حنين عليهم، والجبال قالت هدار الريح وضلل عليهم. مكتوب عليا يا بلدي يا مصر، مكتوب عليا يا بلدي يا مصر، أقضي خدمتي فيكي واشوف جبال تبكي يا مصر، ورمل حن عليكي من اهاليكي، وانا لو هموت يا بلدي يا مصر، انا لو هموت يا بلدي يا مصر، اموت يا مصر وافديكي، اموت يا مصر وافديكي. الحمد لله على السلامة يا ابني يا بطل، تعالى يا ابني واحكيلي وقولي اللي حصل. الله جمال والله. يعني اكيد عايزين بقى شكرا. تعرف الناس ان دي كلماتك ودوت الاغاني انت اللي بتغنيها، انت ما بتاخدش اغاني من حد. لا لا، انا ما باخدش اغاني من حد، والحاجات ديت من فضل ربنا انا اللي بعملها. وعلى فكرة يعني انا لو كنت غنيت قبل الحادثة كان صوتي واضح عن كده، وكان بقى احسن من كده بكتير، لان انا عامل عمليات في وشه وعامل عمليات في مناخيره وكده، ألف سلام عليك. وطبعا سناني زي ما انت شايف وكده، وفضل ربنا عليا الحمد لله يعني. بس انا بحب يعني اعبر عن اللي جوايا على قد ما بقدر يعني، لكن انا يعني كاضطراب يعني انا مش مطرب يعني، وما طلعتش على مسارح وغنيت وكده طب بقالك كام سنة بقى يعني عندك الموهبة دي، ولا انت من صغرك؟ لا انا من زمان، من صغري يعني، بقالي اكتر من 30 سنة كده، بس ما جاتش فرصة ان انا يعني اسجل مع حد، او ان انا حد يعني يعرفني بحد يشيرني او كده. طب ممكن نغني حاجة؟ ليه؟ نغني حاجة اللي عندك يعني، حاجة من تأليفك انت. من عندنا يعني. نزلت بحر الهوى فارد على موجه شراعي، وفي يوم رماني الهوى والشوق صح أوجاعي. سألت أهل الهوى مين اللي حبكم راعي، قالوا مرمانا الهوى ولا شفنا يوم سعدت قلوبنا فيه. والله يجاز الهوى ويصبر اللي دابوا فيه، وعيني على اللي ابتلى بالعشق يابا، وعيني على اللي ابتلى بالعشق يابا،
ده العشق بحر كبير، ده العشق بحر كبير، غير قدش رانا فيه والله يجاز الهوى ويصبر اللي دابو فيه. احنا عرفنا بقى ان انت عامل ميكس كده بين مصري وبين خليجي، يعني انت سمعتها لنا قبل كده، ممكن نسمعها تاني؟ تسمع الخليجي التاني اه اللي هي الأغنية بقى ولا اه الأغنية الأغنية؟ شفت الحب عرفت الحب حبيت الحب، شفت الحب عرفت الحب حبيت الحب، من الحب يا قلبي عمر الحب ما غير حد ولا في حد ولا في حد ولا في حد قدر ينساه، قلبي الطيب عاش متهني وقلبه القاسي فضل هواه، قلبي الطيب عاش متهني وقلبه القاسي فضل هواه، واللي كان بيحب يا قلبي اللي كان بيحب يا قلبي ملوش في الحب ملوش في الحب ملوش في الحب غير ذكرى، نبقى كبار قلوبنا بتصغر ساعة الهجر تزيد الشكوى، نلوم على الحب نلوم على الحب نلوم على الحب وعلى دنيا. ما شاء الله عليك، صوتك جميل تعيش ويعني ربنا يخليك. الأداء بتاعك جامد والتأليف مفيش بتاعك أداء جامد. ومفيش صوت، أنا مش مقتنع كمان كده يعني. هي حاجة بالنسبة للي فيا أنا ده، أنا بطلع بس بعبر عن حاجة جوايا والله. أو التعبير جميل جدا يعني، ربنا حاجة يخليك جديدة من نوعها. تعيش عندك ربنا تعرف يخليك. تغني المغنيين قدام يعني حاجة قديمة كده؟ أغني حاجة قديمة يعني؟ أغني لمين يعني؟ لأي حد أنت عايزه. اي حد يعني. لما براوة براوة اما براوة دور حبيبي طراوة اخر طراوة، واما براوة براوة اما براوة دور حبيبي طراوة اخر طراوة، قلت حبيبي مليانة عطشانة يانا اروح له ولا اروح واشرب حدانا، قلت حبيبي مليانة عطشانة يانا اروح له ولا اروح واشرب حدانا، وما براوة براوة على الحلاوة، وما براوة براوة اما براوة دور حبيبي طراوة اخر طراوة، حبيبي لما ندهلي مرت قباله شال طرف شاله وساني من طرف شاله، حبيبي لما ندهلي مرت قباله شال طرف شاله وساني من طرف شاله، وما براوة براوة على الحلاوة. لا
عليك. الناس بقى عايزة تسمع منك ام كلثوم او الفنان عبد الحليم، يعني حافظ حاجة ليهم؟ أكيد طبعا. فممكن تسمعنا زي إيه يعني؟ اي أسمع حاجة، زي اي حاجة انت حافظها ليهم. حبك نار، حبك نار مش عايز اطفيها ولا اخليها دي تفوتني ما احسش بيها. نار يا حبيبي، نار يا حبيبي، نار صحتني، نار خلتني أحب الدنيا وأعيش لياليها. حبك نار، حبك نار مش عايز أطفيها ولا أخليها دي تفوتني ما أحسش بيها. نار يا حبيبي، نار يا حبيبي، نار صحتني، نار خلتني أحب الدنيا وأعيش لياليها. نار يا حبيبي نار، نار يا حبيبي نار، يا مدوبني في أحلى عذاب، ببعت لك بعينيا جواب، يا مدوبني في أحلى عذاب، ببعت لك بعينيا جواب، مش لوم يا حبيبي ولا عتاب، مش أكتر من كلمة آه يا حبيبي بحبك. آه يا حبيبي. كمان يعني حضرتك حافظ لمغنيين تانيين كبار، يعني مش على قد الأغاني بتاعتك أنت بس. لا لا حافظ بس مش محضر يعني برضو. ممكن بقى حاجة بقى تختم لنا بيها اللقاء الجميل ده، حاجة تكون بتاعتك أنت. حاجة بتاعت انا، ما اللي انا عملته اللي انا سمعته طب لك. ممكن بقى حاجة بقى من أي فنان تاني عادي. يعني اي حاجة من اي فنان. اللهم صل على النبي. طب قول لي انا اقول لك لمين اي يعني؟ حاجة، حافظ اقول حاجة لمين؟ لأم اقول كلثوم؟ لمين؟ اه ماشي، جورج. جورج مثلا. ماشي احنا كنا بنقول ايه لجورج؟ والله كنا لسه بنقولها بس. جورج أو لأم كلثوم. يا ريتك معايا يا حبيبي، يا ريتك معايا، يا ريتك معايا يا حبيبي، يا ريتك معايا، ويا ريتنا نكون سوا أنا وأنت والهوى، ويا ريتنا نكون سوا أنا وأنت والهوى، ونلف الدنيا دي يا عيني ومعانا الهوى، ونلف الدنيا دي يا عيني ومعانا الهوى، بيعز عليا أفرح من غير ما نكون سوا، بيعز عليا أفرح من غير ما نكون سوا، يا ريتنا يا ريتنا يا ريتنا نكون سوا. سألوني الناس قلت بحبك، سألوني الناس ولموني الناس قلت بعزك، لموني الناس يا حبيبي. لو جيت
لحبيبك ورجعت يا ريت. يا حبيبي لو جيت لحبيبك ورجعت يا ريت. يا حبيبي لو جيت لحبيبك ورجعت يا ريت. واللي في الدنيا دي يا عيني ومعانا الهوى، واللي في الدنيا دي يا عيني ومعانا الهوى. احنا في نهاية اللقاء بنحب نشكرك، وإن شاء الله تعيش، لينا ربنا لقاءات تانية يخليك معاك إن شاء كتير، الله، وبجد انبسطنا جدا باللقاء ربنا معاك. يخليك، تعيش ربنا يخليك. شكرا.